السيد ميسوم طاهر، تفضل. السلام عليكم. والله اللي شيء يتاسف، هذا محافظ البنك هذا دائما يجي يحكي لنا كي جدنا بكري تاع الغول هذاك، يجي يحكي لنا كل عام ويروح. هذا ابو سليمة الكذاب هذاك راه يقول لنا التقرير السنوي 2014 هذا التطور الاقتصادي والنقدي للجزائر، وراه التطور الاقتصادي والنقدي في الجزائر هذا. انا والله مازال ما فهمتش شنو التطور الاقتصادي والنقدي في الجزائر. لا راه يكذب على روحه ولا راه يكذب علينا، ما فهمناش ولا يكذب الشعب هذا. حنا رانا نشوفوا باللي كاين عجز في الميزان المدفوعات، نشوفوا عجز في التجارة، نشوفوا في الامور التدهور كما يقول الانسان. الدينار الجزائري هذا مع نفارغوه بين البلدان المجاورة، راهم نشوفوه هما راهم خير منا. في السبعينات كان ما عندنا لا مؤسسات اقتصادية لا اقتصاد لا يجي، كان الدينار اكثر من الفرنك الفرنسي. اليوم كيف اصبح الدينار اليوم نشوفوا فيه ضعيف ويقول لك داير لك التطور الاقتصادي والنقدي. والله يا بلاد هذه غير بلاد spécifique صح. يقول لك نسبة التضخم حسب البنك الجزائري حددت حوالي 5% في 2015. هنا واش راه يقول لك؟ هذا لا يعكس الواقع الذي يعيشه المواطن. هنا حنا رانا كل شيء رانا معتمدينه ال revenu تاع البترول هذا، عمرنا نشوف. حاجة اللي دوختني انا في الصيف هذا، دخلوا لل square، الشرطة دخلت لل square، ارفد ارفد ارفد، ديرهم كاع الدراهم تاعهم وكل شيء. اطار سامي في الدولة بصرفوا له الدراهم لقاوهم trafiqués. يومين داروا حمله ما عرفناش هذوك الدراهم كي داوهم واش داروا بهم، تبعوهم قضائيا ما تبعوهم قضائيا، ما رجعوا لهم دراهم ما والو، ومده غير تاع يومين، ومن بعد نشوفوا troisième jour والرابع اليوم وكذا رجعت الامور الى مجراها الطبيعي. ما فهمناش اللغز ولا كي عاد هذا اطار سامي عطاو له دراهم trafiqués سما récupér اوهم له من عنده ولا كيفاه، ما فهمناش اللغز هذا وين. ونشوفوا هذه الالفراك هذه، شوف الالفراك هذه راني مدوخ فيها بزاف هذه، شوف فيها ثور جراندايزر انطلق. تشوف هنا اش نديروا من المجاهدين تاعنا، نديروا الراحل هواري بومدين، نديروا فخامة الرئيس المجاهد تاعنا عبد العزيز بوتفليقه، نديروا الرموز تاعنا. هنا لا داير لي الثور هذا، ما فهمتش انا الثور علاه دايروا هذا. رانا نشوفوا فيهم كي تاع dessin animé انت جراندايزر انطلق، وكل عام يجي يكذب علينا ويروح. انا فتحت لهم هذه، درنا هذه، درنا هذه، هذو تاع les CREDOC، هذو contre remise documentaire كذا. الناس راهم داير سجل تجاري هنا في الجزائر، وخادم سجل تجاري في الصين الشعبية، ويدير transfert تاع دراهم من الجزائر ويبعثهم هو لهيه، ويبعثهم للصين ويعاود هو يقبض ويبعث لنا في الحجر. مش عيب علينا يا جماعة الحجر نشوفوه في les conteneurs، لا حضور تاع الزبون، لا حضور تاع البنك، لا حضور تاع الجمارك. نهار كينا نخلصوه ونعطوا له الدراهم ويقبضهم هو ال fournisseur هذا، نجو نفتحوا les conteneurs نلقاوهم معمرين حجر، وتقول لي اقتصاد قوية. و déjà هذا اسمح لي قال لك بدل المراح تصراح، هذا راه 20 سنة وانا نشوف فيه غير هنا، راه قريب يخلد هذا. هي والله العظيم قال لك كيما يقول لك الانسان يا سيدي هذا راه باغي يخلد. احنا رانا عندنا 5 سنين نكملوها ونروحوا، وهذا دائما نشوفوه غير هنا، دائما يجي يكذب علينا يبلبل علينا ويروح. هذه ما والله رانا متمسك، انا من 2012 وانا نشوف فيه هو غير ويزيد يدير لك تطور اقتصادي ونقدي للجزائر. تمسخر بروحك ولا تمسخر بينا، راه عم بقول لك تشوفينا رانا ميكيات هنا ولا كيفاه؟ اي شكرا والله غير هذه صح spécifique، والله ماني غلط كي قلت spécifique. بلاد هذا تمشي à l'envers وخلاص، ويقول لك اقتصاد قوي. روح دير اقتصاد غير روحك انت، واش من اقتصاد قوي انت؟ وزيد يديروا لنا غير رموز تاع الحيوان، تسمى هذه بلاد تاع الحيوانات هذه يعطوا لها قيمة كبيرة. هي والله العظيم نشوفوا غير الرموز تاع هذه، راهم يدوكم في دراهمكم. تقول لي les clercs اللي راهم يجيبوهم لنا الاجانب، تقول لي تخلص clerc ترفد les conteneurs يفدوهم بالعملة الصعبة، وحنا نخلصوا فيه بالعملة الصعبة هنا في الجزائر، هنا نخلصوه، هما يدوا في دراهم ودير له CREDOC يخلص، ال CREDOC يخلص في البحر، ال conteneur داخل في البحر وهو خالص ال fournisseur. وقاعد يعرض في روحه هنا ويقول لك راني محافظ بنك. ما تمسخرش بينا والله العظيم، حنا رانا امانه في رقبتنا كذا، حنا واش هما نبينوا في رواحنا ولا كذا، هذه حقيقة ولازم يعرفها اي انسان. والله حاجة كي نصادقوا عليها ولا نديروها راه عندنا مصداق، رانا منبر نهضروا منه، انا نهضروا باسم الشعب ورانا نهضروا غير انا لا رانا جايين à peu près يقولوا لنا رانا à peu près، ولا رانا مترافقين هذيك رانا نحلوا المجلس هذا ونروحوا لديارنا. هم لا كنا نحاربوا الشعب، لا لا هو يتمسخر بينا نوضوا ليه، قال راك تمسخر بينا، راك جايب لي تمسخر بينا. هذه الوكالة تاعك كيف واحد كيف هذه خلاص زميل تاعنا صرف منا بالسيكوار وراح للمغرب، حكموه قريب دخلوه الحبس. واش؟